كميه صغيره. الدبار ده كان واقع عندنا كده، قلنا نستفاد بيه بدل ما طلعنا من شغل رمضان وما عادش فيه شغل دلوقتي. دي طويله هنقصها شويه هتبقى واسعه، ناخد منها حته صغننه ونعمل لها كده. يلا يا ياسمين كملي كده، كمليها بقى انت عشان ما يلزق ما يفتحش. نكمل الفيديو نعمل الدوائر اهي كده. طبعا انا حاطه الشمع قليل عشان ايه ما يبقاش سخن على ايديا اهو. تمام. ولو طلعت واسعه عن الدايره اللي انا عاملاها الاولانيه مفيش مشكله هقصها. هنقفل الفيديو بتاعنا عشان ما يطولش عليكم، ولما نخلص الكميه دي كلها نرجع لكم تاني. هعمل ايه بقى انا؟ ياسمين اجيب الشبكه اللي انا عملتها دي واحطها من هنا كده وابدا بقى الزقهم في بعض. يبقى انا كده عملت ايه القاعده بتاعتي اهي. بس طبعا ما اجيبش الشمع عند البالونه علشان سخن ما يفرقعش، عشان انا عايزه البالونه هي الاسطمبه بتاعتي، او هي المقاس بتاعتي. يلا ياسمين بقى ناولينا واحده واحده لو سمحتي. شكرا. انا بحاول قدر الامكان ان انا ابعد عن البالون عشان ما يفرقعش قبل ما اخلص. اهو شوفوا عملت ايه اهيت. دي هتتلف كلها لحد ما اخلصها. انا حاطه البالون اسطمبه او مقاس اشتغل عليه اهو. امسكي كده اهي. بركبه عشوائي، المهم ان هو ياخد نفس شكل البالون. بقرب المسافات بين كل دايرتين كده، ما تقليش على البالونه قوي عشان ما تفرقعش. نحط في الجناب بتاعت الدايره، نحط على اللي موجود على البالونه نفسه. وبعد كده عشان نعمل النهايه، بس هنعملها ازاي؟ شبكنا 4 حلقات كده في بعض وهنحطهم من عند العلامه اللي انا علمتها على الدوران او البوز بتاعت البالونه كده من هنا عشان يبقى متناسق كده اهو. هديلها حته كده بس عشان الزقها فيها عشان ما تفكش، عشان يبقى الجنب او ده من تحت يبقى متساوي، يبقى كل البق ده متساوي لان انا عامله دايره اهي بالقلم. هنفصل كده لما اخلصها ولا كده يا جماعه اهو. عملت البوزه بتاعت البالونه من فوق كده عشان دي اللي هتبقى النهايه كده متساويه اهي، والدوران بتاعها متساوي. تمام. هنكمل بقى بقيه اللي ناقص ده ونرجع تاني. معايا خلصت اهي. شوفوا دايره ازاي اهي. وده من فوق احنا سيبنا ده عشان نحط بقى منها النور او